L'équipe كامل شفتوا الحكاية تاع سقلاب مع روفيا وشفتوا les détails اللي كاينين، لكن ما سمعتوش من سقلاب واش قال. سقلاب ما دافعش على روحه، بينما روفيا نعرفوها بلي لسانها طويل وكذابه خاوتي وتزيد في الحكايات. صح c'est vrai، دوكا راجل هدر مع مرا، عبر لها الحب تاعو ولا عبر لها المشاعر تاعو، هذا اسلاما لا يصح، ولكن في التعبير انا تبان لي راهو normal. راجل يهضر مع مرا عادي جدا، امر عادي. هذا ما كانش راجل هضر مع راجل، ولا هنا راها في الفطرة السليمة خوتي. حنا ماناش نحدثوا في حاله ما كاش ولا، ولكن هذه فطره سليمه، راجل يهضر مع مرا. حنا رانا نشوفوا في العجب، العجب اللي راهو صاري، راجل يهضر مع راجل في امر لا يصح وما كانش، والحيوانات ما تديروش. ولكن نخليكم مع هذا الفيديو باش تفهموا وتشوفوا سقلاب يدافع على روحه وتعرفوا واش كاين في الحكاية. خوتي شوفوا الفيديو هذا ونتلاقاو في الاخر. لو كان سجلتها، لو كان هي ما كذبتش عليك هكا يا سقلاب، كذابه. هي عندها نص مليار. عاود طلع خويا، عاود طلع برا نفسك. هي عندها نص مليار، لو كان عندها نص مليار، وكان عندها نص مليار ما تسنيش مع صحاب. دقيقة يا خو سقلاب، تهدر بزاف خويا، خلينا نفهموا الناس. عمري دقيقة خويا، الله يعطيك الخير. انا طلعت معاك مين كانوا الناس يخافوا منك، انا طلعت معاك مين كانوا يقولوا الناس كانوا يطلعوا مع سقلاب دخلوا الحبس، انا طلعتك عندي في ال live. I don't care. سمعتني سقلاب؟ اسمعي. واه. شوفي، انا عندي شغل مبدا ما نتخلاش عليه، فهمتي؟ بصح مليح المافيا- يا مجال اسمعي، السقلاب. خليني نكمل لك معليش. شوفي، المافيا وعندهم ميثاق شرف، مافيا مافيا وعندهم ميثاق شرف. حتى في الحرب عندهم donc ميثاق شرف. انا عندي مبدا ما نتخلاش عليه، حتى ولا الا تضربت بالموس ما نتخلاش عليه، اللي هو خيانة المجالس. واحد هضر معايا ما نسجلوش. نقول لك علاه ما نسجلوش، لانه باش حتى ما توسوسليش نفسي اني هذاك الانسان مثلا نخرج. déjà يرحم بابك، يرحم بابك، مرا واش يقولوا عليك الناس؟ راني نهضر على الشرفاء، مانيش نهضر على الانذال. الشرفاء واش يقولوا عليك لما تخرج كلام انسان هضر معك في ال privé؟ يقول لك واش يقول لك؟ منحطه. منحطه. يقول لك اسمح لي خلاص، انت ماكش راجل. شوف خويا، والله ما شوف. فيك درة رجوله. شوف، انا خدمت في الدولة ونعرف حفظ الاسرار ونعرف شو هي الدولة ونعرف شيء جاسميمي ونعرف اشياء بزاف. اقسم لك بالله الشيء اللي هدرته معايا، كانوا معايا les sécurités تاعي في الطريق parce que كنا نسوقوا، التليفون تاعي كان في البلوتوث تاع l'auto. كي عيطت لي وقلت لي يبقى بيناتنا، قلعت بلوتوث من l'auto وهدرت انا وياك في التليفون هاك هاك، فهمتني؟ يعني اقسم بالله انا ما نسجلش، انا غير les audios، وغير اللي انا اضطر اني اسجله نخش نعرفها باللي خسيس باش نحمي نفسي، حماية النفس خويا. خاطر هاد الوقت راهم يهضروا يقول لك ما هضرناش، راهم يكذبوك في وجهك، في وجهك يقابلوك. لو كان سجلتها، لو كان ما اتهمتكش في شرفك، لو كان ما اتهمتكش انك demandيت لها دراهم، لو كان ما اتهمتكش في عده اشياء اخرى. انت على بالي بلي رحت عندها بغيت تعاونها باش تدخل للجزائر، وانت اللي قلت لها ناشدي السلطات باش تدخلي الجزائر، وداك المناشده اللي دارتها، la preuve دارت المناشده، ناشدت السلطات، قالت لها سيدي الرئيس. وهذه عندي preuve، تسمى انا قادر وهذه نقولها. شوفي دليل شكون على قال لك؟ انك هدرت معاها ولبت لك. علاش ما كذبت؟ علاش ما خرجتيش كي قال لك سقلاب ناشدي السلطات؟ نزيدك عفسه، اقسم بالله غير غايضتني على بالك. نقول لك علاش غايضتني؟ parce que وصلت للماء خلاص، وصلت، c'est bon. تقلب. الامر دقيقة، خليني نكمل لك معليش. السفيه بنفسه الابله الابله. خليني نكمل لك هذه برك، هذه المعلومة هذه والله صدقيني هذه المعلومة نقولها في ال live تاعك. على بالك باللي المخلوقه وصلت للحل تاع المشكل، وصلت للحل، وزيد مورطه يماها وخوها، يعني انت يماك وخوك يعني غادي واش ذنبهم؟ نفهمها لهم، انت ما تعرفش وصل الفكرة. يعني سقلاب تواصل لها مع الدولة ولقى لها حل انها تهبط للجزائر وتشارع على برا هكذا. صح، معليش معليش، اللي يتواصل هكذا. مع الدولة، صح، الدولة انت ياك خدمتي في الدولة، صح، الدولة دوك يقولوا لك بلي زعما هذه تعتبر ابتزاز، يعني 2 مليار تعتبر ابتزاز، صح ولا عندها لا؟ la preuve تروح تشكي بك. عندها دليل، عندها دليل. عندها la preuve زوج تشكي ملاير. بك. حنا باغي نسمعوا la preuve اللي انت قلت تعطينا الجواب. حاجة برك، سمحوا لي النساء اللي راكم هنايا، وسمحي لي حتى انت، يعني معليش. 2 ملاير، 2 ملاير بيناتنا، حتى ولا كنت انا مبتز ما نبتزش وحده دراهم الزن. عاهرة. دراهم من ماء الرجال. تخيل تايا 2 ملاير تعطيها لك من ماء الرجال، ما نقدرش، تسمحي لي. ما عجبنيش هذاك دايماً ال live اللي طلعوك نبتز فيه. واحد ما عجبنيش هذاك بدراهم. ال live اللي طلعوك فيه وطاولها الكلمة، غير هي كنت تتناقش بدبلوماسيه. صح، معليش، انا لو كان كنت فلسطيني. سقلاب سقلاب، انت زعما كنت سياسي. حبيت سليمة سليمة، لا شوف، شوفي كيفاش نرخصوا، شوفي شوفي لو لا، كان جيت لا، في لا، ال live لا، تاعك لا، لا. تهبطيه انت تهبطيني سليمة. لا ما نهبطكش، هذه مناقشه. شفتي ولا رجال مرخص. انا ولا قبلت على رجال مرخص. انا قبلت على انكم في زوج تجوا عندي ديروا منصة écoute. هبطني عندي في يا ال live. تخيلتي شفتها. يا. راني مسجلاتها ال live، راني مسجلاتها، ها ولا نوريها للناس. وريني، ما نهمش، ما يهمنيش، ما يهمنيش، ما يهمنيش. اسمعي، شوفي، نزيدك معلومة واحدة اخرى، نزيدك معلومة واحدة اخرى. اسمعي، يعني نهضر معاك. شوفي، انا لو كان جيت نذل، لو كان جيت نذل، انا عندي معلومات، تسمى لما حتى انا عندي معلومات. انا عندي معلومات، بصح لا ما واش نهضروش. الفايده؟ انا كلاشتني. يرحم بابك، واش الفايده؟ انا عندي معلومات عليها، هي ما تعرفهمش على روحها. انا كلاشتني باغا. واش الفايده؟ زعما انا لو كان يشوفوني الرجال ويشوفوني عباد نهضر على امراة، انا يرحم بابك سليمه، من نهار عرفتيني كاش نهار شتيني نهضر على امراه؟ كاش نهار درت محتوى يا نساء ولا هضرت على امراة ولا في عرض امراه؟ هو الرخيص هذا اللي طلعها في ال live معايا، اللي طلعها. نتايا لو كان جيت طيحت راجل. بروحك سقريب خويا، طيحت بروحك بزاف، طيحت بروحك بزاف. ماشي قضية طيحت بروحك ولا هذا الانسان هذا اللي طلعها، علاش زعما ما خلانيش يواجهها؟ علاش هبطها؟ علاش هبطني؟ زعما واش هذه الحاجة اللي حيرتني انايا شو؟ طيحت لها، شفت، طيحت لها، هبطك. ها. ما شفتها هي كتهضر، تقول لها اسكت، دير له mute. كانوا يستهزئوا بك انت، كون كي شميت ريحه استهزاء تهبط. شوف، لا جدال للاغبياء والمستهزئين، لا جدال. عندي live تاعي، نروح نشعل live ونقدم كل يا وثائق ودي ودلائل. استهزا بيا على روحك، الا تقدر تستهزا بيا استهزا، تطلعش. ولا المشكل. انا اللي قادر. اسمعي سليمه، اللي قادر يستهزا بيا يستهزا على روحه، الا راه قادر يستهزا يتفضل، يتفضل. يعني ما الا راك قادر على شقاك وال IQ تاعك طالع، عندك نسبه ذكاء، تقدر تستهزا بيا. انا الا هبطت انا رخيص، انا هراب انا. روح تفضل استهزا، روح تفضل. شوفي، انا علاش قالوا لي تايا علاش هبطت؟ كي شفتها، علاش قعدت معاها؟ علاش هبطت؟ درك شوفي يا سليمه، شوفي شوفي، يرحم بابك، وصلنا الى يوم ولا الراجل يهرب، زعما الراجل هو اللي يهرب. شوفي ذاك الزمان اللي وصلنا ليه. قال لك علاش ما رحتش؟ كيفاش قعدت معاها في ال live؟ يا الرب العالي، ولا الزمان وصلنا ليه ولا الراجل هو اللي يهرب، هي تقعد وانا نهرب. ما هي ما حشمتش وطلعت les vocaux تاعك باللي نتايا تغازلها في ال privé، وانت اش كانت ردة الفعل تاعك معاه؟ حنا سمعناه هو اش قال لك انت، بصح شدرتي له باش خليتيه يقول لك؟ لان المراة هي اللي تبلع على الشيطان في القرعه، ماشي حاجة واحدة اخرى سليمه، حاجة واحدة اخرى حبيت نقولها اللي راهم يتفرجوا، بالك جاو من عندي ولا دوك. سمحي لي سليمة على هذه الكلمة هذه. يا رب العالي، حتى ونفترض جدلا، نفترض جدلا انه ايه صح، انا تبليتها في ال privé ومنا، تو واش دخلك؟ هذا هو الاشكال. يا الرب العالي، تا راجل، راجل جيت تبعت لي في ال privé، est-ce que راك كنت طامع فيا ولا كنت طامع نفعل فيك نتايا ولا ما فهمتش انا؟ راجل، يا الرب العالي يا سليمه، هذه اللي دوختني. رجال، شتي هذاك مول ال live اسمه فيروس، واش كان ما تجبدليش اسمه تاع الناس. لا لا لا، لازم نقول لك هذه جات الفرصه. لا لا لا، لا. جات الفرصة بالعاني. انا علاش طلعت في ال live تاعك؟ انا علاش طلعت في ال live تاعك؟ اسمعي. انا فيروس كان يطلع معايا انسان محترم، jamais. معليش، انسان محترم ولا ماشي محترم، السؤال المطروح، انت هي كي طلعت، انت علاش راك تهضر؟ خلينا منه هو، احكي لنا انت شدك عندها. اسمع، وش اسمها هذا؟ ودي صبري دقيقه، صبري. واه، هاو سقلاب، ما تكررش في المشاكل هذه تاع ال futilité. خبر الناس علاش رحت عندها، الناس مش عارفين كاين. انا راني عارفه، احكي لهم، احكي لهم باللي استنجدت بيك. اسمع. وبغات تدخل البلاد. شوف شوف شوف، دوك اللي عنده مشكل مع الدوله، اللي عنده مشكل مع الدوله، est-ce que يدي الواحد يسكت خير، والله والله. لا لا لا، لا، روح سقلاب، لا، دافع على نفسك، دافع على نفسك. حاجة برك، حاجه هاد المخلوقه هذه، هاد المخلوقه انا اللي غطني يا سليمه، ركبوا فوقها ثلاثة في تونس، ومن بعد لا لا، هذه تتعلق بالقضيه. اخويا، كنت راجل سياسي تهضر في هذا المستنقع. إيه. تهضر في هذا المستوى. هذه تتعلق. هذه معاك تاع نساء. ايه، اصبري اصبري، شوفي شوفي سليمه، ما تحديليش المستوى، ما تقوليش هو المستوى اللي تهضر. سيدي احمد، بصح ماشي انا ماشي. هذه تتعلق بالقضيه، خليني نهضر، ما تقاطعينيش، خليني نكمل. من بعد واش لقات؟ لقات غير دولتها. عندك مصحف؟ عندك مصحف في الدار؟ ايه، عندي مصحف. راك واضي؟ إيه، اسمعي اسمعي. دقيقة دقيقة، تحلف اسمعي. انني انا بعثتك. اه. please. هاني قلت لك، اقسم بالله هاني متوضي، ايه مصلي جمعه. Please please، باش برأني انا. هاني قلت لك، واش دخلك انت؟ هاني قلت لك هي لا عندك تجيب مصحف دليل. تحلف لي في المصحف. صح. Please. معليش، صح، هي علاه جبتك؟ ما فهمتش انا ما parce que هضرت هي انا ما انا هضرت نقطة عليك. الضعف تاعها. اه. انا نقطة الضعف تاعها. L'essentiel، هاد المخلوقه علاه ما جبدتش بانه الدولة الجزائرية دولتها دافعت عليها لما كانت في تونس، ركبوا فوقها ثلاثه. دخلت garde à vue. جابوهم دخلت لها. garde à vue. على بالك شكون اللي جابهم لها؟ جابهم لها هذا وليد بلادها عنابي، بارون تاع الدواء، جابها من باري باش soi-disant يتلاقى بها هو. إيه، من بعد سمعت هذيك l'affaire تاع تونس ودخلوها الحبس. راح جاب لها ثلاثه، راح جاب وخرجوها لها داروها ثلاثه. والسلطات قطعوها. دخلت وقررت خرجوها من الحبس على بالي. ولا تبكي، ومن بعد دولتها وقفت معاها. الدولة ورجعت الجزائرية وقفت معاها، رجعت صح. لباري. صح. تجي انتيا شوفي، هي كاع القصة وما فيها، كاع القصة وما فيها، راحت استبقت الاحداث. انا كي جبت الملف تاعها، ال dossier تاعها، هضرت معاها، جبت لها القضايا تاعها، هي راحت استبقت الاحداث. واش دارت؟ راحت قالت سقلاب راه يوحوح معايا، مانيش عارف منين جابت التوحويح هذاك، وانت يا أقسم شاهده بالله براس انت يا شاهده بناتي. سليمه. انا كنت نهضر مع عمره ما قلل مني الاحترام، نهضر مع 4 تاع الصباح، 6 تاع الصباح، 3 تاع الصباح، 12 تاع النهار، 2 تاع النهار، اقسم بالله والله العظيم قال لك انا معايا انا هي لا هي. ومن بعد جبت، ويا ودي معليش، السؤال مطروح. دوك شوفي، نجيب لك screenshot تاع les messages تاع البنات إيه، اللي ماذا بيك. وصلوني. لا، جبنا يا screenshot رب تاعها. العالي، بيناتنا هذيك لو كان تفوت على الكلاب ما ينبحوش عليها، كيفاش انا نتبلع بيناتنا يعني؟ بصح يعني خرجت لك vocal سقلاب، خرجت لك vocal. ايه، خرجوا لي vocal نهضر مع امير في الامارات، خرجوا لي vocal، ومن بعد تبون شخصيا قال باني انا مانيش خائن. يا كانوا يقولوا عليا خائن، وهاو صوتي نهضر انا مع امارات. ايه، خرجوا لك، دوك نخرج لك صوتك سليمة تهضري مع كاش واحد بتوحويح، نخرج لك صوتك انتيا كاع. كاين des applications برك، خلص، هذا ما كان. انا داروا لي خلص. الصوت تاعي، داروا لي مونتاج تاع كفره، انا داروا لي مونتاج تاع كفره. احكي للناس شو صار في تونس، احكي للناس، يلا طقطق الرمان. أنا هي طقطق الرمان. انا شوفي، انا ما نستبقش الاحداث وما نهضرش في النساء وما نهضرش في الاعراض وما يهمنيش كاع، ما يهمنيش. هي استبقت الاحداث، زعما كي شافتني رايح قالت بالك يجبد l'affaire اللي صرات لي في تونس. انا ما لا نستبق الاحداث باش الناس ما يديروش فيه ثقه، نقول بانه هذا كان يوحوح معايا باش زعما انا الا هضرت عليها نولي نبان بلي انا المدافع، مانيش زعما نجبد في عفسه قصة حقيقيه، راني غير باش نبرر، باش ندافع على نفسي. ما لا نقول لك حاجه، انايا ياك ما جبدتها لا بعد لا قبل، ما جبدتها لا وما نجبدهاش، والله العلي العظيم ما ندير لك قصة كاع. ايه روح، يعني كنت هذاك هو، ايه واش قلتي صح، هذاك هو. صح، ايه. جرانا. ومن بعد راجل الكلاب على ما مرا يا ينبحوش اخي، مشي عليها. على راجل على مرا، ايه راجل مع مرا، ماشي راجل مع راجل، او ما خرجوا لها مع مرا ماشي مع راجل. الحمد لله الا خرجت على نفسها مع مرا. وقت وصلناه المرأة ما تحشمش والراجل يحشم، والله المرأة هذا ما تحشمش. الساعة. خرجت لها audio تقول لها كنت توحوى عليا، وهو بغا يدير عشار ويقرق. على ما راجل. الساعة راجل. كيفاش ومن ما بعد يوحوش عليك كنت هي لابست لك النويزات هكذا. وطالعه ال live؟ رانا كاع نسالو فيك، الشعب الجزائري كاع يسال فيك، كيف بغيتي ما يوحوش عليك؟ عادي، il a pas fait un crime. انا راني مع سقلاب، انا راني مع سقلاب من الاخر. Voilà، مطلعينا مجمعينا في واحد ال live ويخطوا عليه ولاد بلاده. ها رجال خلعوني 5 تاع الصباح، ال live طالع 5 à 5 du matin، ومعاها هي وتقول لهم اي يما يا خيي كبدتي راه محروق على خويا. خوك شدار؟ خوك شدار على كبدتك محروق على الجزائر؟ على خوك علاه؟ خوك شدار في الجزائر؟ وهضرتي في الدولة الجزائرية وهضرتي في ال programme algérien. سليمة اختي، شوفي سليمة اختي، انا نقول لك حاجة برك، انا عندي عقيدة هذه ما نتخلاش عليها انا نموت. Modérateur مهام هاشيه modérateur. اسمعي دقيقة برك، اسمعيني الله يسترك. تفضل تفضل. انا عندي طحان واللي ماشي راجل اللي يجيب بنت بلاده سليمة، في live. Modérateur. يجيب بنت بلاده في live ويديرها تحريشه قدام العديان وقدام الناس. انا ما نهضرش في المراة الجزائريه، ما نديرهاش شغل محتوى. انا المراة الجزائرية تكون أليكس. واش تكون، ما نطاكيهاش ونسترها وندير ال maximum انها ما تبانش، ما نديرهاش محتوى. طحاحنا. هذه المخلوقه en personne ليومنا هذا قسما بالله العلي العظيم لو كان نلقاها مغبونه ونقدر نمد يد العون غير نمد لها يد العون. ما انا ما نحقدش وما نرفدش في قلبي وما نديرش الامور شخصيه، فهمتي؟ هذه المخلوقه هذه مسكينه ما عرفتش كيفاش تقرا الملف تاعها، وصلت باش تفري قضيتها راح دار ديقه هكذا، زعما تهضر عليا انايا. علاش انا؟ علاش؟ سؤال مطروح، انا علاش اتاكيتيني؟ زعما واش هو السبب؟ زعما انا واش درت لك؟ 2 ملاير، 2 ملاير، انا نطلب 2 ملاير. علاه هي عندها اصلا 2 ملاير؟ يا ودي 2 ملاير، 2 ملاير، 2 ملاير، كيفاش تعطيهم لي؟ ما فهمت كيفاش راح تمديهم لي؟ في شكاره ولا وشنو؟ نحولهم هنايا نجي. بصح ما خرجتلناش ال audio باللي دومونديتها في 2 ملاير. وين راه ال audio؟ صح ال audio تاع توحويع خرجتيه، وتاع 2 ملاير راكي ما كي مازال تحسبي فيهم. كاودي l'essentiel، شوفي علاش زعما بيناتنا، علاش زعما دايرة المظلوميه انه الدولة الجزائرية ما خلتنيش ندخل ومن واش دخل الدوله؟ واش دخل الدوله؟ انت ما فضحتيش هذوك الثلاثة اللي ركبوا فوقك في تونس ويعني بلا ما نقولوا كلمة باش ما نطيحوش ال live، ومن بعد شكون اللي وقف معاك وشكون اللي نجاك من بين يديهم وداوهم في تونس للعدالة وراهم في الحبس؟ شكون لو كان ماشي الدولة تاعك اللي وقفت معاك وكونتاكتات مع الحكومة في تونس تما وعاودوا صوانياوك وعطاو لك حتى المصروف وشراو لك البيي، وعاودتي رجعتي بنتك راميتها في باري تما قريب داوها لك كاع. هادي شكون اللي وقف معاك وكان ماشي بلادك؟ ومن بعد عمي تبون عندي 50 مليار، عندك ترمتك انت يا بدراهم الظن. واش عندك؟ واش من دراهم عندك؟ تدعى باللي عندها دراهم دورو ما عندهاش. اللي عنده دراهم يخدم مع شيني. شي و Temu ب 80 اورو في الشهر.